مهرجان افتتاح. Bon, malheureusement, la veille بتاع المهرجان توفى العملاق الكبير اللي انا نحبه برشا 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 برشا، الله يرحمه ويا رب يعلم بالحزن عليه. تونس كاملة نتصورها حزن عليه وحتى خارج تونس. اما puisque انا ديما نحب نتكلم بالتونسي خاطر نحب تونس، mais بصفتي عايشة أكثر، معناها عندي برشا في فرنسا وقارية في فرنسا ونخدم في فرنسا ونحكي باللغة الفرنسية، فهمت؟ Donc نتكلم بالتونسي، mais ساعات نغلط في الكلام عن العربية الفصحى ولا العربية littérature arabe ولا المعنى التونسي ولا حاجة. الكلمة اللي قلتها قلبي أسود، راني قلبي أسود بالألم، بالوجيعة وبالحزن على الفقيد العملاق فتحي الهداوي، الله يرحمه وينعمه. Déjà انا قبل هبطت عليه قبل ما اصلا نخرج من المهرجان، فهمت؟ هبطت عليه وبكيت عليه، او ما عنديش علاش باش نكذب، باش نقول بكيت، نجم نقول ما بكيتش، بكيت عليه. انا الناس اللي تعرفني من قريب قلبي ابيض كالثلج، اما راو بالنسبه لي انا فتحي الهداوي تونس خسرته واحنا عائلته، معناها مش تقول معناها à part اللي قراب ليه، امه وابوه واولاده والكل، OK، ما نتصورش انسان في الدنيا هذيا ينجم يكون حاسد على فتحي الهداوي. والله يعلم وربي هو اللي شاهد. الله يرحمه وينعمه وان شاء الله من اهل الجنه، وان شاء الله ما تظلمونيش بصفتي نعيش في بلاد مقيمة معناها بفرنسا ونحب تونس برشا وديما نجي حتى على نهار ونهارين وثلاثة لتونس و voilà. ونعاود لكم ونقول لكم راني je suis en deuil, je suis en deuil.